واش عمرك تسألتي فين غبروا بعض نجوم المنتخب المغربي اللي كانوا ابطال كيبهروا العالم؟ لاعبين شاركوا في مونديال روسيا 2018 ومونديال قطر 2022، ومنهم اللي كان مرشح يولي افضل لاعب في افريقيا، ومنهم اللي كانت القيمه السوقيه ديالو طالعه بشكل كبير. ولكن اليوم بعضهم اعتزل وبعضهم ولا كيلعب في بطولات بعيد على الاضواء، وحتى كاين اللي ولاو بلا فريق. والاغرب من هادشي كامل كاينين اسماء لو كنت قلت لي قبل 4 سنين هادي فين غادي يكونوا دابا مستحيل كنت تيقني. اليوم غادي نرجعوا بالزمان ونكتشفوا شنو وقع لهاد النجوم وكيفاش بدلت حياتهم الكرويه بشكل صادم. شد بلاصتك وخليك معايا حتى الاخر، حيت الاسم الاخير غادي تتفاجئ فيه بزاف. نبداو بجيل روسيا 2018، والبدايه غادي تكون مع مانويل داكوستا. اول اسم معنا هو المدافع الصلب مانويل داكوستا. داكوستا كان واحد من اعمده الدفاع المنتخب المغربي، وخاض مونديال روسيا بثقه كبيره وخبره طويله، وكان الجمهور المغربي كيشوف فيه قائد حقيقي داخل الملعب. ولكن مباشره بعد المونديال المسيره ديالو بدات كتبدل الاتجاه ديالها، قرر ينتقل للدوري السعودي، وكان القرار في ذاك الوقت كيبان منطقي ماديا. ولكن من بعد هذه الخطوه المستوى ديالو بدا كيتراجع موسم ورا موسم، بدل ما يبقى حاضر في الدوريات الكبرى ولا كينتقل بين عده انديه وفقد المكان اللي كان وصل ليها. التجربه ديالو مع نادي شباب المحمديه ما كتثبتش لينا النجاح وانتهت قبل ما تبدا تقريبا. فاليوم داكوستا علق الحذاء نهائيا واختار يبعد على الاضواء ويركز على تكوين لاعبين صغار باش ينقل لهم التجربه الكبيره اللي عاشها طوال مسيرته. ولكن اذا كانت نهايه داكوستا هادئه، فاللاعب اللي غادي نهضروا عليه دابا عاش سيناريو مختلف تماما. حمزة منديل. واش كتعقلوا على حمزة منديل؟ نهار كان صغير بزاف ديال المتابعين كرة القدم المغربية كانوا كيشوفوا فيه المستقبل ديال الجهة اليسرى في المنتخب. الموهبة كانت حاضرة والسرعة كذلك، هادشي خلى نادي كبير بحال شالك الألماني يتعاقد مع اللاعب، وكانت البداية كتبشر بالخير. ولكن كرة القدم مرات كتكون قاسية، إصابة من هنا وإصابة من لهيه، والثقة نقصت تدريجيا. وبدل ما يكمل في البوندسليغا ويطور المستوى ديالو بدا رحلة طويلة بين عدة بطولات أوروبية، واليوم مازال كيمارس كرة القدم ولكن بعيد بزاف على المكانه اللي كان الجميع كيتوقع يشوفوا فيها. قصه كتخليك تتساءل واش فعلا الاصابه هي السبب الوحيد ولا حتى الاختيارات ديال مسيرته لعبت دور كبير. مبارك بوصوفه. اذا كان خاصنا نهضروا على واحد من اكثر اللاعبين اللي عطاو للمنتخب المغربي فلازم تذكر اسم مبارك بوصوفه المايسترو، اللاعب اللي كان كيخلي وسط الميدان ديما خدام رغم انه كان قريب من نهايه مسيرته، الا انه في مونديال روسيا قدم مستوى محترم وخبره كبيره ساعدت المنتخب. ومن بعد كاس افريقيا قرر يسالي المشوار ديالو الدولي، وبعدها بفتره قصيره اسدل الستار حتى على المسير ديالو الاحترافيه. اليوم بوصوفه كيعيش حياته هادئه، كيبان مره في المناسبات الكرويه ولا مع لاعبين المنتخب السابقين بعيد على الضغط المنافسه. ولكن اللاعب الجاي قصته مختلفه تماما، حيث بعد الاعتزال ما اختارش الراحه بل رجع للملاعب بطريقه اخرى. كريم الأحمدي. كريم واحد من افضل لاعبين الارتكاز اللي جاوا للمنتخب المغربي خلال السنوات الاخيره. الهدوء، الذكاء وقراءه اللعب كانوا من اكبر نقاط القوه ديالو. بعد سنوات طويله من التالق قرر يعتزل كره القدم، ولكن ما ابتعدش عليها، بالعكس استغل الخبره ديالو وولا محلل رياضي في قنوات هولنديه ويقدم تحليلات كتلقى احترام كبير، خصوصا اللي كيكون الموضوع متعلق بالمنتخب المغربي. يعني خرج من الملعب ولكن بقى قريب من الكره. اما اللاعب الجاي في الجمهور المغربي مستحيل ينساه، عزيز بوحدوز. اي واحد تابع مونديال روسيا اكيد غادي يفكر الاسم ديال عزيز بوحدوز. الهدف العكسي ضد ايران خلاه يعيش واحده من اصعب اللحظات في المسيره ديالو رغم الانتقادات الكبيره. اللاعب حاول يرجع ويكمل المشوار، انتقل بين عده انديه حتى وصل اقل الاقسام في الدوري الالماني. واليوم بوحدوز بعيد عن الاضواء ولكن الطموح ديالو باقي حاضر. الحلم ديالو هو يدخل مجال التدريب، ويمكن يوم من الايام نشوفوه راجع لكره القدم من باب الكبير ولكن كمدرب هذه المره. ولكن اذا كنت كتظن ان هذه القصه هي الاكثر حزنا، في اللاعب اللي غادي نهضروا عليه دابا المسيره ديالو قلبت بطريقه ما كان حتى واحد كيتوقعها. يوسف ايت بن ناصر. نهار كان لاعب في موناكو بزاف ديال الناس توقعوا يكون من نجوم وسط الميدان لسنوات طويله. الموهبه كانت واضحه والامكانيات كانت كبيره، لكن مع مرور المواسم الامور ما مشات كيف ما كان مخطط ليها. قله الاستقرار وتغيير الانديه بشكل متكرر خلاوه يفقد البريق اللي كان عنده. واليوم كيبقى السؤال واش مازال يقدر يرجع للمستوى اللي عرفناه به ولا انه فاتو التران. مهدي كارسيلا. واحد من اكثر اللاعبين مهاريين اللي لبسوا قميص المنتخب المغربي. المراوغات، التمريرات واللمسات الفنيه، كان لاعب مختلف. ولكن من بعد نهايه مسيرته اختار يبعد تقريبا على عالم كره القدم. اليوم مركز على حياته الخاصه ونادرا فاش كيظهر في وسائل الاعلام. اما دابا غادي ندوزو لجيل قطر 2022. يا ترى فين غبروا؟
اذا كانت تجي روسيا عطى قصص مؤثره، فجيل قطر 2022 عطانا قصص اغرب، حيت هاد اللاعبين قبل 4 سنوات فقط كانوا كيهضروا عليهم العالم كامل وكيقودوا المنتخب لانجاز تاريخي ما عمره حتى منتخب افريقي ولا عربي وصل ليه، نصف نهائي كاس العالم. ولكن اليوم بعضهم ما بقيناش كنشوفوه مع المنتخب، وبعضهم حتى المسيره ديالو تبدلت بشكل كامل. اول اسم معنا سليم املاح. واش كتعقلوا على سليم املاح؟ في مونديال قطر كان واحد من اهم اللاعبين في وسط الميدان، الجري الضغط والقتال، كان حاضر في كل بلاصه. بعد المونديال بزاف توقعوا انه غادي ينتقل لفريق اوروبي كبير، ولكن اللي وقع كان العكس تماما. دخل في مشاكل مع ناديه بسبب تجديد العقد وبقى مده طويله خارج الحسابات، وهذا القرار اثر بزاف على المستوى ديالو. ومن بعد انتقل لاسبانيا، ولكن لا مع بلد الوليد ولا مع فالنسيا قدر يرجع لافضل نسخه ديالو. اليوم اختار تجربه جديده بعيدا على اوروبا، وهذا القرار خلى بزاف ديال الجماهير تتساءل واش مازال عنده فرصه يرجع للمنتخب ولا ان هذه الصفحه تسدات نهائيا. قبل ما ندوزو للاعب الثاني، اذا كان عجبك الفيديو حد الان ما تنساش دير لايك وتابونو وتفعل الجرس باش يوصلوك الفيديوهات الجايه. إلياس الشاعر. إلياس واحد من أكثر اللاعبين اللي كان الجمهور المغربي يعولوا عليهم، المهارة عنده ما فيهاش نقاش، ولكن المشكلة كانت ديما في الاستمرارية. بعد كأس العالم الجميع كان كينتظر الانفجار ديالو، ولكن الموسم الأخير ما مشاش كيف ما كان كيحلم. الأرقام تراجعت بزاف والمساهمات الهجومية نقصت بزاف، ودابا ولا خاصو يخدم أكثر من أي وقت مضى باش يرجع يدخل المنافسة على المكانة في المنتخب، خصوصا مع بروز أسماء جديدة. ولكن اللاعب اللي غادي نهضروا عليه دابا يمكن هو أكثر واحد في هذه اللائحة فاجئ الجمهور المغربي، عبد الحميد الصابري. الصابري صاحب اقوى تسديدات من البعيد، اللاعب اللي كان كل ما كيلمس الكره كيعطيك احساس ان شي حاجه غادي توقع. بعد كاس العالم كان الجميع متاكد ان مسيرته غادي تطلع بسرعه، لكن الانتقالات المتكرره وعدم الاستقرار خلاوه يفقد الايقاع ديالو. كل موسم مع فريق جديد وكل مره كيحاول يرجع ولكن بلا نتيجه، واليوم مستقبله بقى غامض اكثر من اي وقت مضى. والسؤال اللي كيطرح راسه، واش الصابري مازال يقدر يرجع للمستوى اللي عرفناه به، ولا ان افضل نسخه منه شفناها فقط في مونديال قطر؟ أشرف ضاري. أشرف المدافع اللي دخل مكان نايف أكر ضد كرواتيا قدم مباراة كبيرة واستطاع أنه يسجل هدف. الجميع كان متوقع أنه غادي يصنع اسم كبير في أوروبا، ولكن الواقع كان مختلف. التجارب الاحترافية ما كانتش مستقرة وإصابات جاوه في أسوأ توقيت ممكن. كل ما بدا كيرجع كتجي إصابة جديدة كتوقفه، ورغم الإمكانيات اللي عنده المسيرة ديالو مازال ما خداتش الطريق اللي كان الجميع كيتوقع. يحيى عطية الله. إذا كاين لاعب غادي يبقى محفور في ذاكرة المغاربة فهو يحيى عطية الله. الأسيست التاريخي اللي عطى ليوسف نصيري ضد البرتغال غادي يبقى من أجمل اللحظات في كأس العالم. بعد الإنجاز الكل توقع يشوفوه في أحد الدوريات الأوروبية الكبرى، ولكن الأمور ما مشات بهذا الشكل. تنقل بين عدة تجارب وما قدرش يحافظ على نفس المستوى اللي شفناه في قطر. واليوم المنافسة في الجهة اليسرى ولات أصعب بزاف، والرجوع للتشكيلة الأساسية ديال المنتخب ما بقاتش ساهل. هذه هي كرة القدم. اليوم ممكن تكون نجم كيهضروا عليك العالم كامل وغدا تلقى راسك بعيد على الأضواء بسبب الإصابة أو قرار انتقال خاطئ، أو حتى فقط لأن المنافسة ولات أقوى. ولكن مهما تبدلت المسارات ديال هاد اللاعبين ما يمكن حتى واحد ينسى الفرحة اللي عطاونا سواء في روسيا 2018 أو في ملحمة قطر 2022. دابا جا الدور ديالكم، من بين جميع هاد الاسماء قولوا لي في التعاليق شكون هو الاسم اللي ما ذكرتوش في هاد الحلقه، وشكون هو اللاعب اللي بقى فيكم بزاف وكنتو كتمنى يكمل مع المنتخب ويحقق مسيره اكبر. اذا عجبك الفيديو ما تبخلش علينا بلايك، الاشتراك في القناه وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. وهي هاد القصه سير تفرج فيها راه غادي تعجبك. في امان الله. Cherish your parents. Stay close to your prayers.